المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. أن أخوف ما يخاف منه الصالحون الزيغ بعد الهداية والضلالة بعد الاستقامة، وأن يحرموا الخاتمة الحسنة بعد عمر طويل. هذا أخوف ما يخاف منه الصالحون، كما قال ابن القيم هذا خوف الخاصة. لذلك قال الراسخون في العلم في دعائهم في القرآن: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وكان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم كان كثيرا ما يدعو: اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. تأملوا معي هذه الدعوة العظيمة ولنحفظها أيها المباركون، ولندعو بها دائما اقتداء بالحبيب صلى الله عليه وسلم. روى مسلم في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت، اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. دعوة عظيمة تجلى فيها اعتماد نبينا على ربه واستعادته بعزته من الضلالة، وهو سيد المهتدين. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين، وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.